السلام عليكم الدراري، تبارك الله عليكم. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي شاغل بزاف ديال المغاربة هنا في ايطاليا، وحتى الدراري اللي في المغرب، خصوصا الدراري اللي باغيين يخدموا شوافريه ديال الشاحنات، الرموك ولا الحافلات. المهم، بزاف منكم كيسولوا واش نقدر نبدل ال permis المغربي ديالي الايطالي، وكيفاش نقدر ندير البطاقة المهنيه، اللي هي المشكل الكبير اللي كتسمى هنا C.C، واش اللغة عائق، والحل ديال C.C واش نقدر ندوزها في شي دولة اخرى من غير ايطاليا ونخدم بها في ايطاليا. مهم، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، وغادي يكونوا بزاف ديال المعلومات اللي مهمه، وغادي نجاوبكم ان شاء الله على كاع الاسئلة ديالكم بالتفصيل. نبداو باول حاجة اللي هي التبدال ديال ال permis. الحاجة الزوينة اللي كاينه ما بين المغرب وايطاليا هو انه كاين اتفاقية اللي كتعطيك الحق انك تبدل ال permis ديالك بلا ما تعاود دوز لا امتحان لا كتابي لا تطبيقي، بالنسبة لجميع الطبعات، سواء كان عندك غير الطوموبيل، سواء الرموك او الحافله. بالنسبة للوثائق اللي غادي تحتاج باش تبدل ال permis ديالك، سهله، ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة بزاف. فاش تكون جاي من المغرب او لا كنتي هنا في ايطاليا، غادي ياخذوا لك مالين الدار شهادة الاستحقاق من service des mille فين دوزتي ال permis ديالك ويصيفطوها لك. زائد هنا كتمشي لعند طبيب محلف كيدير لك واحد الشهادة طبيه، وخاص ضروري تكون عندك ال residenza ديالك هنا، تكون داير شهادة الاقامة ديالك هنا، شهادة السكنه، باش تكون عندك ال carta d'identità. صافي، من بعد كتجمع هادو كاملين وكتمشي لسيارة التعليم. سيارة التعليم كتدفع لك ال dossier ديالك ال service des mille وكيتبدل لك ان شاء الله. هادو هما الوثائق اللي مطلوبه كامله. دابا نجيو للمعقول. بزاف ديال الدراري اللي عندهم D ولا C ولا CE كيحساب ليه غير يبدل ال permis راه يقدر يخدم شيفور هنا. لا يا اخي، ضروري ما تكون عندك carta di qualificazione dei conducenti اللي كتسمى C.C. هذه هي البطاقة المهنية اللي بلا بها ما تقدرش تخدم في الشركة ديال النقل. Alors C.C، المشكل اللي كاين هو انها ما كتبدلش، يعني واخا تكون عندك بطاقة مهنية في المغرب، في ايطاليا ضروري تعاودها. خاصك دير formation ديال 140 ساعة ودوز امتحان اللي كتكون فيه تقريبا 70 سؤال بالايطاليه، اللغة دائما كتكون بالايطاليه. هذا هو المشكل اللي عند الدراري، وما كاينش خيارات ديال اللغه، فقط الايطاليه. بزاف منكم كيسولوا واش نقدر نمشي لرومانيا ولا بلغاريا ولا حتى لتما وندوز C.C، حقاش تما القضية سهلة واللغة ماشي مشكل. شوف، قانونيا C.C اللي كتاخدها في دولة من الاتحاد الاوروبي راه صالحه في ايطاليا، ولكن كاين واحد الفخ: باش تبدلها لايطاليا ولا تخدم بها هنا في ايطاليا، خاص تكون عندك اقامه في ديك الدوله، يعني تكون عندك residenza في ديك الدوله، ولا يكون عندك permis صادر من تما. يعني الا كنتي مقيم في ايطاليا راه خاصك دوزها في ايطاليا. كاينين شي مدارس في رومانيا وبلغاريا كيديروا تسهيلات، ولكن رد بالك من النصب. اما بالنسبة للدراري اللي كيسولوا واش اللغة كتلعب دور في البحث على خدمه، طبعا راه الشيفور ماشي غير كيسوق، راه كيهدر، يعني ضروري خاص تكون عندك اللغه، ولكن ماشي اللغة الايطاليه، يعني خاص تكون عندك اللغة تكون كدوي بها مزيان. بركة غير انك تفهم المصطلحات ديال انك بغيتي تخوي، بغيتي تشارجي، فين خاصني نمشي، يعني شي حاجة اللي بسيطه، اللغة اللي بسيطه. واخا تكون شيفور واعر، الا ما كنتيش كتفهم هاد المصطلحات الصغار غتلقى صعوبة في البدايه. النصيحة اللي كنعطي للدراري: بدا تعلم المصطلحات التقنية ديال الشوافريه، راه كاينين تطبيقات في التليفون كيشرحوا هادشي بالدارجه، يعني حاول تبدا تتعلم قبل ما تجي او لا قبل ما تبدا شيفور. دابا الحاجة المهمة اللي كيسولوا له الدراري اللي هي كيفاش نلقى خدمه، واش الخدمة موجوده، وكيفاش نقلب عليها ولا كيفاش نلقاها. ايطاليا حاليا محتاجه بزاف ديال الشوافريه والخدمة موجوده. كيفاش نقلب عليها؟ كاينين بزاف ديال الطرق. كاين المواقع ديال الانترنت بحال iNeeded، بحال Subito، بحال InfoJobs. كاينين بزاف ديال المواقع اللي تقدر تقلب فيهم وتلقى فيهم عروض العمل ديال السائقين، او لا كتصايب ال CV ديالك وكتمشي l'agenzia di lavoro، واحد الوكالة مختصه كتخدم بنادم. هما كتمشي عندهم، عندهم اقسام خاصة بالنقل، يعني كتمشي لعندهم كتعطيهم ال CV ديالك، كتقول لهم راني باغي نخدم شيفور، وهما كيقلبوا لك على الخدمه. او لا كاينين groupات في الفيسبوك كيلوحوا فيهم شركات اعلانات ديالهم باللي راه محتاجين الشيافريه. اهم حاجة اللي وجد ال CV ديالك يكون قاد، وكتب فيه باللي عندك ال permis، حيت هادو هما اللي كيفتحوا لك البيبان. يعني ال CV ديالك يكون مكتوب فيه باللي عندك. ال permis ديال الرموك والتشيكوتشي. اهم حاجة التشيكوتشي، راه بلا تشيكوتشي ما تقدرش تخدم شيفور ديال ال car اولا ديال الكاميو اولا ديال الرموك. نتمنى نكون وصلت للدراري كاع المعلومات اللي خاصهم، وما تنساش دير معاك واحد subscribe و j'aime، ولا عندك شي سؤال خلي لي في commentaire. الله ييسر الجميع والله يسهل على الجميع.